هناك الكثير من الجهود التي تبذل حاليا لتطوير الطائرات التي تعمل بالكهرباء. الهدف من ذلك هو تقليل نسبة التلوث وتقليل التكلفة التي تعمل بها الطائرات وتقليل الضوضاء الناجمة عن الطيران. اليوم أخذكم في رحلة حول الإجراءات التي تتخذها الكثير من الشركات من أجل تطوير الطائرات التي تعمل بالكهرباء. هذا واحد من أهم معامل سيمنز في مدينة ميونخ الألمانية. هنا يتم اختبار أقوى موتور يعمل بالطاقة الكهربائية. ماركوس باور هو مدير اختبارات الابتكارات والاختراعات هنا في سيمنز، سيخبرنا عن دوره في تطوير هذا الموتور. أهلا بكم في معمل تطوير محركات الطائرات. نحن نختبر المحركات وفقا لقدراتها. نستخدم أدوات سيمنز للمحاكاة، ثم نطبق رؤيتنا الخاصة بتحقيق أقصى قدرة لهذا المحرك. إذن هذا الموتور المتطور والحديث للغاية من شركة سيمنز حجمه لا يزيد عن هذا الإطار فقط. هذا هو حجم كل الموتور، وإذا كان هناك موتور يعمل بهذه القوة 360 كيلو وات سيكون حجمه هذا الصندوق الكبير. إذن هكذا ستكون المواتير في المستقبل، لا حاجة لسيارات كبيرة أو طائرات كبيرة حتى توضع فيها هذه المواتير ذات القوة الهائلة. هناك مستقبل كبير وواعد للطائرات التي تعمل بالكهرباء. السيد يوهانس فولنبرغ من فريق الطائرات التي تعمل بالكهرباء هنا في سيمنز سيخبرنا عن مزيد من المعلومات الخاصة بهذا الأمر. هل يمكن أن تخبرنا عن الإجراءات التي اتخذتموها والتقنيات التي استخدمتموها لتقليل حجم المحركات من هذا الحجم الكبير إلى هذا الحجم الصغير الذي استطعتم به أن تضعوه في طائرات كالتي رأيناها؟ Yeah, we had some ideas about how to make the motor more light. لدينا بعض الأفكار عن كيفية جعل المحركات أخف وزناً. هناك الكثير من التفاصيل التقنية التي يجب أخذها في الحسبان، من بينها وضع المغناطيسية الكهربية ونظام التبريد وتصميم الهيكل حتى يستطيع تحمل الضغط خلال الطيران. كل ذلك يوفر موائمة للمحرك. نستخدم في هذا الشأن أدوات هندسية لتحقيق أقصى قدر من الموائمة التي تتضمن أيضا الديناميكية الحرارية للمحرك. كل هذه العوامل معا تستهدف تقليل حجم المحركات التي تعمل بالكهرباء وزيادة كفاءة هذه المحركات في نفس الوقت. ما هي فائدة وجود طائرات تعمل بالكهرباء؟ هل يستحق الأمر كل هذا الجهد؟ The benefit is reducing fuel burn. That means الفائدة هي تقليل استخدام الوقود وبالتالي تقليل ظاهرة الاحتباس الحراري وزيادة فرص تحسين تصميم الطائرات لتصبح أكثر كفاءة. أنا الآن على هذا المحاكي الخاص بالطائرات في أحد معامل سيمنز هنا في مدينة ميونخ. سأقوم بتجربة هذا المحاكي الذي يستخدم لتجربة أشياء مستقبلية تحاول سيمنز أن تطورها. أنا أقوم بوضع هذا الجهاز الخاص بالتحكم أو قمرة القيادة الافتراضية. هذه هي الخريطة التي سأقوم بالطيران على أساسها. الآن أنا أقوم بالطيران بهذا الشكل. إذا أردت أن أتحكم يدويا في هذا المحاكي الذي يمثل طائرة في الحقيقة، أستخدم هذه العصا ويتابع ذلك على الخريطة. أتابع موقع على الخريطة. ممكن أن أتجه إلى اتجاه آخر بهذا الشكل. وإذا أردت أن أجعل هذا النظام يعمل بنظام الأوتوبايلوت أو نظام الطيار الآلي، ما علي إلا أن أضغط على هذا الزر فيتحكم النظام
في الطيران. وباستخدام محركات صغيرة كهذه المحركات يمكن تغيير تصميم الطائرات بالكامل، فالتصميم الحالي قائم على وجود محركين رئيسيين عند الأجنحة، ولكن عندما يتم تغيير هذا الأمر باستخدام عدة محركات صغيرة كهذه يمكن أن يختلف شكل الطائرة عن الشكل المعروف لدينا حاليا.